السلام عليكم. تعالوا النهاردة نعمل حاجة حلوة جدا بمناسبة ان المانجا يعني ما شاء الله مغرقة الدنيا. تعالوا بينا نعمل كنافة بالمانجا والكريم شانتيه. حاجة سهلة جدا جدا، وانسي بقى الكنافة بالمانجا اللي هما بيعملوها في العقد دي كلها. احنا هنعملها النهاردة بأسهل طريقة، هنغرق الدنيا ان شاء الله. كنافة بالمانجا وكاسات بقى وبايركس وكل حاجة. يلا بينا نسمي الله ونصلي على سيدنا محمد. عندك نص كيلو كنافة في التلاجة، في الفريزر. عندك مش عندك هاتي نص كيلو كنافة وحطيها في الفريزر تجمد كده، وبعد كده طلعيها فرفتيها. لو مش عايزة تحطيها في الفريزر طلعيها حطيها في الكبة تتفرم معاكي على طول. دي كوباية الا ربع من الزبدة. طبعا فرن مسبقا شغال ند... عشان ندي الكنافة تحميرة حلوة. كوباية الا ربع من السمنة او الزبدة هنحطها بقى في الكنافة، وهندخلهم الاتنين نخلط جدا جدا مع بعض، بحيث لما ندخلها الفرن تكون كلها دخلت في بعض وشربت من بعض. هندخلها بس تتحمص. هنا بقى عندنا منجاية، وما نرميش القشر عشان احنا عايزينه في الشربات. المانجايه دي منها بدل ما نحط فانيليا في الشربات هنحط قشر المانجا عشان يدينا نكهة المانجا بالظبط. هنخلي القشر وبعد كده نقطع القطعة دي، هنعوزها للتزيين وللجناش، وهنعوزها كمان للعصير البيوريه. هنقطعها كده بالطول ومكعبات كمان. خبطي بقى اللايك وخبطي الكومنت والشير عشان يوصلك كل جديد. صلوا بقى على سيدنا محمد. بعد كده لعمل الشربات هنعمل ايه؟ هنجيب كوباية من السكر، عليهم كوباية الا ربع من المية، وقشر المانجا اللي احنا قطعناه هنجيبه ونحطه في السيرم. هندوب كده السكر في المية، وبعد كده نحط قشر المانجا زي ما قلت لكم، هيدي نكهة عظيمة عظيمة للسيرم، بدل بقى روح البرتقال والفانيليا. لا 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 لا، دي حاجة كده طبيعية وجميلة. هنرفعها على النار، وبعد كده هوريكم بقى الطبقة التانية بتاعة البيوريه المانجا. هنجيب كوباية ونص من الكريم شانتيه، عليهم كوبايتين، كوباية دي كبيرة قوي، عليهم كوباية قصدي كبيرة من العصير البيوريه ده، من غير اي نقطة سكر، من غير اي نقطة مية، من غير اي حاجة خالص. ده بيوريه خام، اللي هو المانجا الخام ضربناه عادي. هنضرب بقى مع الكريم شانتيه لحد ما اوريكم القوام دلوقتي. عايزة تضيفي سكر ضيفي براحتك. هنا بقى كانت الكنافة طلعت، كانت الزبدة غرقانة فيها، وكانت ريحتها روعة كده. السيرم جاهز، الكريم شانتيه جاهز، وكل حاجة جاهزة. تقدري تجيبي المانجا تضربيها بقشرها وتصفيها. هنحط بقى شوية بيوري مانجا في الأرضية كده، وبعد كده هنحط طبقة من الكنافة بس. وزعي كده البيوريه المانجا في البايركس. بعد كده زي ما قلتلك هتجيبي بقى طبقة من الكنافة المتحمصة بالزبدة الروعة مريحة جميلة جدا. جربيها بالطريقة ده والشكل ده، من غير عقد ومن غير أي حاجة خالص، زي بتاعة المحلات وأحسن كمان. سوي كده الطبقة وظبطيها كده. عايزة دعوة حلوة من القلب لممكة، بالله كل اللي يشوف الفيديو يحط دعوة حلوة، وربنا يا رب يجازيكوا خير. وكل دعوة بتدعوها بيجيلكوا أمثالها. بعد كده جبنا السيرم أبو ريحة المانجا، هنحطه كده على الوش بتاع الكنافة. بعد كده دي طبقة الكريم شانتيه ببيوريه المانجا. طبعا دوقيه، عايزة تحطي سكر تحطي، بس أنا محطتش سكر، كفاية قوي السيرم اللي احنا عملناه. وهنحط طبقة من الكريم شانتيه على الوش كده،
حاجة حلوة قوي وحاجة عظمة قوي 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 قوي، جربوها. جميلة جميلة، هترطب على قلبكم في الحر اللي احنا فيه ده. يلي لسه ما حطيتيش لايك وكومنت، حطي لايك ودعوة حلوة زي ما قلت لكم، وليكم امثالها ان شاء الله. شوفوا الشكل والجمال، نبقى اي حاجة نعملها كده تطلع سكر من ايدينا، وانتي كمان اي حاجة هتعمليها هتطلع حلوة ان شاء الله من ايديكي. اي شكل كروكي كده يطلع منك مية مية. سويها بقى وحطي طبقة كمان من الكنافة. زي ما قلت لك كده، ساوي طبقة الكنافة وحطي السيرم. كل طبقة كنافة تحطيها حطي عليها السيرم، لاننا احنا مش حاطين مع الكنافة سكر خالص. كل طبقة هتطلعيها بمعلقة كده من الكنافة بالمانجا دي، كأنك بتاكلي مانجا، لأن السيرم فيه مانجا، الكنافة عليها سيرم مانجا، الكريم شانتيه عليه مانجا، كل حاجة الطبقة اللي تحت فيها مانجا. حاجة كده روعة، عاملة زي التارت كده، تاكلي تحسي انك بتاكلي تارت بالظبط. هتجيبي بقى القطعة اللي احنا قطعناها بتاعة المانجا في الأول، وهنحطها كده أي شكل انت عايزاه، أي شكل كروكي كده يطلع حلو بقى بإذن الله. حطي كده دورية جنب بعضه زي اللي. وكده خلصنا المانجا كلها. بعد كده احنا فاكرين لما قلت لكم هنعين نص الكوبايه بتاعه البيوريه، مش احنا حطينا نص على الكريم شانتيه، النص التاني هنحطه على الطاجن ده او الطبق البايركس ده، هنزين بيه من على الوش. كمان مش اكتفينا بالطاجن ده بس، احنا عملنا كاسات كمان من الكنافه بالقشطه، وهتطلع بالجمال والشكل الخرافي ده. وألف هنا وشفا على قلوبكم يا رب، ويا رب تكون الوصفة عجبتكم. يلا بقى قوموا اعملوها، مش تكسلوا، هتطلع ان شاء الله اجمل من انا عاملاها مليون. ما شاء الله كل طبقة، يعني بصوا تحسوا انه بتاكلوا مهلبية مش بتاكلوا كنافة. كنافة دايبة مع المانجا مع الكريم شانتيه، حاجة كده تستاهل بقكم، كل حاجة دايبة في بعض، روعة.